يقول ما باغي. اش هذا؟ اش داك؟ ايه شي حاجة. إيه، اش هذه؟ طيارة ولا اش اللي داير؟ واش الطيارة هذيك؟ شعله فيها النار. هي شي حاجة شي مقديه هذاك. هي هنا تكون طاحت ولا منا ولا منا. انا نعطيك واحد المشروع، انت هاد الفلوس غادي يخدموا وانت كاع تبقى هي قاعد وكيدخلوا لك الفلوس. اما هو ما زينش هاد المشروع. وشحال فيه الدخل؟ جايب l'ampoule وعلى وعلم كيقلب، كيقول لي قال لك طاحت له 400 الصرفاق. خلافه وخلافه واحدة. انت الله يبارك. الله يبارك فيك. انت خيي قاعد. ايوا ما خرجتش كاع. خرجت له في النور قصر وما عجبني حاله، دخلت في حالي. ايه يا راه قنطان. قنطان وزعفان. ما تقنط ولا با خلوه ما في شوف. عجبني حال. لا تخممش، واللي قنطاتك هاني معاك. تلقى لي الحل انت. اللي قالك الحل لاي حاجة، على حق اي مشكل عنده الحل. ايوا بلاتي عافاك نوبه نمشي نجيب لك ونشربو كاساتاي من الزينو، وديك الساعة دروك تكلمت. نقادو. شتي ملي قلت اتاي راك تكلمت نيت وراك وليت كتكلم في انا كنعرف حتى انت راك ما لقيت اللي نونسك في الزنقة وراك جايتي. لا لا جابك سرني فاتاي. جابك خبيرة زينة. إيه بالحق دير النية وما تكونش عوج، ونوقف معاك وقفه ديال الرجالة، راك يا الخويا ماشي براني. درنا الخير كاع مع اللي ما يستاهلش، إيه بقيت انت اللي كاع إيه سوق انت ما الخلافة. نسوقش انا. لا انا نقد عليك. وواحد القضية انت انا قدش انا في مقابلتك. انت زاد ما عارفش واحد القضية. نعم. راكو كتجونا شوية. كتجينا انت. هي جدي انا راه من الفوق كاع راه كانوا بيناتهم شي عموميه ولا شي. لا هما. ايوا هما نيت راه حنا حتى حنا. انا حدي بيني وبينك صاحبي، نهار تعرف راسي ما كتعرفني ما كنعرف انا حتى. بعدا نبقى نقول لك غير ولد عمي خويا نيتو، وراك نيت قال هذاك ولد البلاد. قلت لي جايب لي شي اخبار. هي جايب لك خبيرة زينة. سمعني. هذا ولد الحاج المكي كان واحد لقيته هنايا في البلاد، وكان حتى هو معاره معاه لقات وما عطياش ليام. ما فاق سيدي اللي لقيتو واحد النوب خارج هكا من فم قصر خارج، ولقيتو قاعد في المصرية ديال فم قصر. السلام عليك السلام، انت هنا السي محمد بخير سلامات. لقيتو داير كي اللي قنطان شوية. كيفي؟ ايه مالك؟ قالك اودي راه لقت شوية ما عطياني شوية. اش سب سب الله سب انا. لا ما تحطيش على المشوش، عطية ياكل. طلع على فوق الطبلة. عطية ياكلو، لو كان اللي عطيته ياكلو ما يديروش. ما حاجني وياه. ايوا ماشي كذا مالك ما كذا. قالك اودي راه لقت شوية موعره وليا ما عطياش، وبا كان ديك الساعة تلاوي معاه العصبة وما راخيلوش نيتو مزير معاه الوقت. ايوا قلت له عرفت اش دير؟ قلت له ما تخسر والو، غادي ال demander لنا واحد المويضه هكا زينة قهوة زينة، نمشيو نقعدو ونعطيك ال plan اللي يخرجك. ما خرجكش قلت له انا نخلص القهوة. مسكين طار بالفرحه، كان قنطار وخصو اللي يونسو. داك ما كان مشينا قعدنا في القهوة، قول لي نقول لك حكى لي مسكين المشكل ديالو، خرجت لي انا بالرواند وعطيته الحل وعطيته ال manière اللي تخرجو. ودروك حتى انا حكيت لك المشكل تلقى لي الحل. ها هو البارح تبارك الله جايب طوموبيل، قال لي شراها ب3.5 باش شاريها. double V. لا double V ب3.5 خلافه. ما كنعرفش انا في الطوموبيل. ما تعرفش انت ودوك تولي تعرف. كبنا وكان دكا وانا واش الا حكيت لك المشكل ولا l'affaire غادي تعطيني الحل؟ اييه. كباتي. مرحبا بسم الله. ما كانش الدكا كان علاش نعيد. زيد كل السما والبحار الرزامة جينا. كيبقى عليك الشيء. ايوا قول لي، راني كنسمعك. هي كتسمع وكتشرب. اياه، كنشرب وكنسمع خويا. ويا انا؟ انت كتكلم. ما نشربش. اش اتاي؟ ايه. وتشرب وتتكلم. وانت تسمع وتشرب. ايوا انا نسمع، ما غاديش نتكلم، هي انا نسمع. اوا كب لي كاس اتاي الا تكب. تشرب، زعما قلت لي تكمل كلامك. قلنا يا بالله اللي يشرب حنا حدانا بالدكا ونشنا، انت جاي تشرب وحدك، هذا دا سميتو. بسم الله. بسم الله، الله يخف عليك. قول ابا خلوف، هاني معاك. كتسمى المشكل وما فيها حدا. نعم. راه ضايقه بيا شوي. القضية وما فيها هو راني عندي شوية ديال الفلوس. عندي فليسات. ودوك الفليسات كتسمى راني دخلت فيهم. ايه، بقيت كتحبش نيتي. بديت كنطر بشوية واني بشويه. باقية البركه. ايوا كاينه البركه، ولاني خفتو يقضاو. لا، ما يقضاوش، لا. غير بعد عليهم، ما يقضاوش. ونبعد عليه باش هو راني جمعتو انا الريال على خوه باش نبعد عليه، على حسابك عندي بيت انا ما ايوا لا سقفوا بالفلوس. واني انت هاد الفلوس هادو اللي عندك منين جبتهم؟ منين جمعتهم؟ كنت كتخدم؟ كنت كنسرق. لا. ايوا كتنزع عليا يا انا كنت كنت خدام كتخدم. نيت هي ايوا هذيك الخدمة اللي كتخدم اللي تستمر فيها وزيد عمر الخنشه. نستمر فيها، غادي ما بقيتش غادي نستمر فيها، ما بقيتش نقد. ايه، ما بقيتش خدام. ما بقيتش هكا، راك عارفني انا كنت كنطلع هكا ندخل نذكر للناس ونخرج الزيتون وسميتو ونحشو في السلة دامي ونقلب القمامين، وراه عييت. ايه صافي، ايوا عندك اسيدي الحلال الخلافه. نعم. انت دروك راه المشكل ديالك راه ساهل، انت كنت خدام وجمعت واحد البركة ديال الفلوس، وديك الصحة اللي كانت عندك ما بقاتش، واني هما عندك فليسات، كتنوض دير واحد المشاريع كيبقى يدخل لك واحد البركة كتعيش منها. بغيت نستثمر انا في هذوك الفلوس. ايوا داكشي بغيت اللي ندير تقول. استثمار. إيوا. وبلاتي حدا راه تما فاش غنى المغني. اش قال المغني؟ وتما فاش قال تباع، فين راه المشروع اللي غادي يصدق لي؟ وانا راه ما بغيتش نخوي البلاد عافاك. وفي البلاد ودير مشروع زين وما تخويش البلاد. ايوا لا عندك شي فكرة اتيني بها. عندي حمايدي. الفكرة اللي تنفع. ولا صدقات بحلاوتك قول لي. الاولى غادي نعطيك انا شحال من مشروع، وإلا ما عجبك هذا يعجبك هذا. نعم. دير حانوت ديال المواد الغذائية وعمر وبدا تبيع. نعم سيدي، دير السكر ودير الزيت ودير اتاي ودير كل خير، وتبيع وتشري وتدخل الصرف الصحيح، ودير هذه الشوربة ودير الخير، قلت لك. زعما دماغي انا ما فكرليش في هذه القضية وما قال لي زعما ندير حانوت. قاد يقول لك دماغك دير حانوت، واني ما تكونش عندك الزعامه، حيت نجي انا نزعم خويا. القضية وما فيها هو ماشي الا انا وحدي اللي غادي ندير حانوت في البلاد، ضل القصر كامل 16 الحانوت. كلها ورزقو، ما شغلكش انت. لا، ما يبغيش قد كان. ما عجبكش حانوت؟ لا، زائد زيد عليها غادي يخصني الحانوت ونكري واش. تكري بثمن رخيص، نعطيك plan اخر. قول لي. واخا، دير قهوة صغيره، ما عندناش قهوة في البلاد، دير قهوة ونبقى انا نجمع لك ال clients، انا نبدا نجيبو يشربوا عندك اتاي هكا، تبقى تعمر بريدات صغيرين ودير قهوة وهذاك الشيء اللي ديال هكا كاسكروطات وتعيش من برا. يخرجوا عليا بكريدي. علاه؟ وبقى اللي عنده شغل، اللي ما عنده شغل انا يتجمع عندي انا. بلاص ما يمشيو والهضره لل village. الخاويه. بلاصة ما يهودوا لل village يشربوا قهوه، يبقى يشربوها عندك. ال village غادي يمشي كان البرادي تما غادي يخلصوه، وانا غادي يلقاوني ولد البلاد وغادي يبقاو عليا سيري نعطيو كاين سيري ثاني الشهر، انا ما كنبغيش داك الشيء الله يرحم والديك. دير قضيه. انا بغيت شي انا حاجة نعطيك اللي plan زين. ما نخدمش فيها. ياك عندك فليسات؟ تدخل الفلوس وتخرج الفلوس. عندك فليسات، انا نعطيك واحد المشروع، انت هاد الفلوس غادي يخدموا وانت كاع تبقى هي القاعد وكيدخلوا لك الفلوس. اما هو. ما زينش هاد المشروع، تعطي الفلوس ويبدا يدخل لك من الشهر للشهر، وانت سير الى بيت الدور وها الفلوس كيدخلوا. وكاين دير الله يرحم والديك. عطية لي انا ندوره لك. انت. انا مني ليهم. ما عنديش حتى فلوس، هي كذبت عليك اودي. كاع. إيه، ما عجباتكش هاد ال manière التاليه؟ اه، كتسبح ولا اش كدير؟ اه، لا، ما معكش. مع من؟ اه. اش كتقول دروك؟ هاني لا. معاك. كنت كنقول والو يا انا، قلت لك ما عندي فلوس انا. ايه سميتو، بديت ندوخ عليك وصافي. والله يهديك ابا. حتى الا عندك شي مشروع اللي هو هذاك متول، قولها لنا. ما عندكش حتى ذاك الكاس وسير في حالك يا حمال دي. الكاس ما نحطوش خلاص، وين المشروع اللي لقاوه بلاتي. يعني المشروع هو هي تلقاه لي دروك، اش تدخل عليها، تدخل فهذا. لقيتها. اما هي. غادي دير الرحى ديال الزرع، تبقى تطحن لدامي. حنا دروك هنا حيت كيحصدوا الزرع ويعمروه في الخناشي ويدخلوا التبن، ما كتفيق بها سيدينا هما غاسلين الزريع وداينو لواحد الموضع يطحنوه. وإلا كانت الرحى حداهم هما غادي يبدا يطحنوا عندك ويخلصوك ويرحموا لك على والديك. عايشين حنا في الميريكان، اعرف ناس البلاد محسادة. كاين حسادة. غادي ندير الرحى ويخليها لي فراسي ويمشيو يطحنوا في ال village. وجرب. أنا بعدا. لا، خرج كاع حتى داك السوق. ما عجباتكش الفكره؟ لا لا، صافي، ما بغيتش، ما عندي حتى فلوس. ها؟ ما عندي حتى فلوس. شرب داك الكاس وسير الا بغيت تمشي تشري دير معاك. بهيمات. لا، ما ندير والو. وراه المشكل ماشي في الوقت، راه فيك انت، انت اللي خطيه وعزمه وما لا يقل والو. ايوا البلانات ديال انا خصني انا شي عايز حط. ها؟ نعطي مليون دخل لي ثلاثه. اياه، ايوا بيع الحشيش. اصلاح. اياه، هنا تبقى تبيع الممنوعات وتعطي مليون تدخل ثلاثه، ما تجي تدخل واحد ستة ولا سبعة اللي يقرفوا على باباك وتدخل البنيقه ديك الساعة تبانسي وتصدق باغي غير القعيده بحال دي ما تلقاهاش. الحشيش زعما واش الفصه ولا؟ هي الفصه والتبن. اجمع راسك خلافه معايا الا باغي تجمع راسك وتواقط. واحد راه ماشي انا كاع اللي عندي الفلوس. عندك واحد 2 المليون ولا ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة ولا داكشي اللي عندك. قول لي شحال عندك، وانا بهاد التسمصير ديالي وبهاد الرجولة اللي فيا والخير اللي باغي لك. إيه، وصفه. غادي وصفه، غادي نشوف لك شي واحد هكا ناس معقولين، ونشوفك شي واحد اللي معقول وعنده قد هاد القدر اللي عندك. ونلاقيكم بجوج وديروا شي مشروع زين وتقعد نعم اسيدي وتولي لاباس عليك. قاعد ولا نزيد ندخل في الارض؟ واني تكون فيك النية الزينه. هي النية الزينة، خصني الا دامي تكون فيها النية الزينة. اش قلت؟ عندي مليار انا. شحال عندك فلوس؟ ما عندي والو قلت لك. ايوا ما عندك عندي والو. الله تبقى والو سبحانه. الناس. انا ايوا قلت بقى انا والو. خصني مشروع انا اللي سميتو صافي. حتى الله يرحم والديك، خرج داك السوق تزيد اتاي. لا، الا كان ما يجيبوا لنا ناكلو، ما كانش كاين اتاي. لا لا، ما كان ما دايرين لا، لا. والو. ولا يقروا لنا حتى ست بيضات ولا ست سبع. بيضات حنش انت. ايوا مالك باش تجيك الدويزه الناس. سير حدا فحالك. ها؟ سير خيلك. تغديتو؟ راه زرده. كتغداو بكري حتى نتوما. سب الله، سب على والديك، سب سب. كاع وما سب. دايرش فيه الخير، انا ديال سب. فينا الخير حنا. سب الله، سب. الله يعاونك. سب الله. جاو فين نتغداو كيضارب غير مع المشوش هذا، انت صافي راك شديت التقاعد. سب الله. دير عصا، دير عصا، عطية العصا. ماشي مع المشوش، المش الكبير ده المشوش ما داروا ليه حتى شانه. وين قال لك دير رحى، قال له والله الا قال له رحى رحى، انا اللي غادي نتطحن فيها ماشي الزرع. اما كتغامرش حتى انت الخلافة في الكلام اللي كنقول لك. هاد الحياة راه كتبي المغامره، تبقى فوق ما جيت تشكي لا واه لك الميزيريه لا واه ما كان ما يدار. وانت غامر شوية يا صاحبي. مغامر، نحط فليساتي كاملين وحيت نولي على الدس وما يبقى عليا والو، تشفى فيا انت وبحالك. وباش عرفت انت ما غادي تربح والو؟ وشكون عارف غادي نخسر كلش. علاه، ويلا جبت زاد مليونات صحاح؟ لا. ما لا. تقعدش تقعيده زينه. اودي حدا راه الزمان ودلوقات، راه الا ما كانوش عندك الفلوس راك جلاخه وشفايه. واني راه كايبي شوية المغامره. قلنا لك اصاحبي راه الناس بداو غير بشوي. حنا دروك كنشوفوا في صحابنا اللي قراو معانا واللي قعدنا معاه ولا في المقصر ولعبنا ال bille ولعبنا القبو، ها هما كلها راه داير لاباس، وانت انا وياك مرة تشكي لي مرة نشكي لك، راه بزاف هادشي ابا خلو فيه. واخا حدا هاد البلا اللي عطيتني مسلك. ها؟ مسلك. في نظرك انت مسلك ندير مطحنه في البلاد؟ شكون اللي بغى يطحن عندي؟ اش كنطحنوا حنا باش يطحنوا عندي؟ كيطحنوا الزرع ويطحنوا الشعير والدشيشه وكلش. غادي يكرهوك ويحسدوك وما يطحن عندك حد. عنوة وغن غادي يوليو يمشيو 15 كيلومتر باش يطحنوا وما يجيونيش انا. دروك انت درت المطحنه وبدا كيجي لادامي وكرهوك وكملت وعفت المشروع، صافي ما خرجتكش هذه ديال المطحنه؟ لا انا ما مخرجانيش. مازال ما درناهاش كاع. وغادي نحط فيها فلوسي كاملين وغادي نولي على الدساو ديال واحد. انا نقابل لك. تقابل لي انت؟ اييه. ما لقيت مني قابل لي. لا قول ما باغي. اش هذا؟ اش داك؟ ايه شي حاجة. ايه اش هذه، طيارة ولا اش اللي دايرة؟ واش الطيارة هذيك؟ شعله فيها النار. ايه شي حاجة شي مقديه هذاك. اش هذاك الخلفة؟ طاح ليه ما عرف. يكون شي سميتو شي مجمر. ايه شعل بعدا. انت شكون داك؟ شكون اللي يعرف؟ تلقى شي حديده شعله فيها النار ولا شي. ما تعرف ايه. شي واحد اللي الا شعل النار وكان في وسط هذيك اش كيقولوا ديك القرعة خاوية ومسدوده لها المغطى، وحيت كتشعل فيها النار كدير بف، ولا كيديروا الماء القاطع ولا طارت واش كيلعبوا الدراري الصغار ولا دوك الميوش ديال الصغار. ايوا انا غادي نوض الخلافة. حتى انا نوض. لا اش تنوض انت؟ نوض نمشي. انت شوف انت قعد هنايا. ايه الا جا دايز هاد ولد الجيلالي ولاش قول له راه سول فيك حدا، قول له راه حنا ميعادنا في المقصر. نبقى نقابل انا ولد الجيلالي حد ليا. اقعد هاني جاي. انت وهاني انا غادي. لا ما نمشيش انا كاع من جهتك. توري لي انت هذاك راه نيجك هذاك. ولا الطيحه وتقول لي انا انت. انت نديك معايا اين طاحت الهمزة وجنا يزك في الطريق وشحال دي وحنا نعاينوه. اللي نقول لك يلاه معايا كنقول لك نديرو المشاريع ديال الرحى ولا المطحنه كتقول لي ما يخرجكش، ودروك باغي تلصق فيا على النيزك. سير عاودها لراسك. انا نلاقيها وانا اللي غادي نظفر بيها وانا اللي غادي نبيعها ونشد فلوسها، ونلقاها عند شي واحد ما غاديش نتقاد انا وياه. او راه في سميت الخلافة هذيك خصها تكون ديك الحجرة هي اللي غادي ترقعني وتردني بحالي بحال الناس ولا احسن من الناس. زعما تكون طاحت في الفصه. ايوا الا طاحت في الفصه غادي دير لاتر، واني ماشي كمان راني غادي معاها وحده وحده. هنا تحت، هنا تكون تحت، هنا تحت اخي. الا لقيتها صافي تزهرات القضية ولا دام يتبرع وما يبقاش يرفد لها. هنا تحت. ولا ندير قضية نوادي الليل ونجيب اللامبه ونجيها الا ما كانش على حق بالليل تا هي تبان كتبرقش عاود، ولا نتبع هاد الصمات. هي هنا تكون طاحت، ولا منا ولا منا ولا منا. خلافه ايه يا اشتك مازال هي كتبلحس. نعم. وانت غير بهاد l'ampoule هذا اللي داير في راسك غادي تقبس انت كاع هاد النيزك. علاش كنقلبو؟ اوا سير طفي عليا l'ampoule، واش حنا بالنهار وشعل الضو؟ علاه قال لك شي واحد انا كنقلب على النيزاك؟ لا، من الصباح وانت تبلحاس. لا، غير طاحت لي واحد 400. 400؟ 400 وجايب على قبلها هاد l'ampoule؟ لا، باش حتى الا جدني الليل نبدا نقلب. على 400 دورو غادي تبقى تقلب من دروك الليل؟ ايوا راه 400 هذيك اولي واحد. وسير كاع تخدم خدمة اخرى ويجيب الله نهار كاع 14 المية ولا 16 المية، خير لك كاع من ديك 400. وزعما انت علاش كتقلب؟ واخرج برواندك، راه داكشي علاش كنقلب انا هو علاش كتقلب انت. لا، انت كتقلب على شي. ايوا واش؟ انا كنقلب على كي قلت لك. كتقلب على النيزك وراك ما تلقاش بالنية. على حق هادشي ديال النيازيك كيبو يكون عندك القلب زين وصافي ونية وحدة. انت دروك ملي فيك الدغل راك ما تلقى والو. سير الدور، سير تقلب. راه انت اللي ما تلقى حد شي حدا. علاه؟ وداك النيزك راه ما طاح، ان طاح مكتوب في سميتي. كي كتسمى. على با خلوف تايق في راسو. ايوا راه نشود النيزك اللي في سميتك، جبد لي النيزك دروك مكتوبة فيه با خلوف. غادي نلقاه وغادي تشوف بعينك. انا راه ملي درت هكا وبقيت كنشوف في السماء العلالي بانت لي رالو. ياك؟ إيه. مكتوبة في هذاك مكتوبة النيزك؟ في النيزك. وباش عرفتو انت نيزك وهو كاع مازال ما طاح؟ هي ما عرفتنيش انا فيا متى اش كنت كندير. انا عرفت كنت هي كدور في الزناقي. كنت كنقلب على الكنوز. انت؟ ايه. راك تخلع. اش كنلعبو هنا؟ وهادي القضية دروك انت كتقلب على النيزك وحتى انا كنقلب بحالي بحالك، علاه ما نديرو يد في يد ونقلبو تقليبه وحده؟ لا، ما كنقسمش انا، الخير لي وحدي وليس لي غيري. اعطيني غير داكشي اللي بغيت انت. اللي بغيت انا؟ إيه. هي ما نعطيك والو. صافي. كيظهر لك. ايوا حتى انا غادي نقلب وغادي نلقاه وما تقبض شي قرش. عرفت اش دير با خلوف؟ نعم. سير قلب على 400 دورو اللي طاحت لك. 400 اللي طاحت لي؟ ايه. طاح لي نيزك. قلت طاحت لك 400. انا اللي طاحت لي 400 درهم. كنت غادي من هاد الجهة واحد شوية وانا نمشي من الجهة. فين ها غادي؟ هو. لهاد الجهة ولا هاد طاح الجهة؟ لي. هذا طاحت له 400 دورو. إيه. راه تكون ديالك. لا. سير قلبوا انت وياه على 400. شريتها لي مع المفافي. سيروا بجوج. لا، ماشي هو اللي طاحت له. لا، انا اللي طاحت لي دوك 400. ها اللي لقاها. لا، ماشي انت. حتى 400. راه قال لك لا. راه شاعل البيله باش يلقى 400، قول لي اعطيها لك. ماشي انت اللي لقيتها. انا ما لقيت والو. كمل طريقك مصرفق. خلي عليك الراجل التامي. ايه. تعالى. انا مشيت انا سير شوف. هاد الخلافة راه فيه الدغل وفيه حتى حراميات. هذيك 400 اللي طاحت لك انت راه شافك من اللي طاحت وراه بقى كيقلب عليها. راه حيت يلقاها يديرها في جيبو. وعليها شتو من الصباح هو كيدور في الجبل لفوق وعاود شوية جا لهنا للغابه كاس كيدور، ما خلى حتى شي موعد. راه كيدور كي الغندور وراه ما يتهنى يلقى 400 دورو وما يعطيها لكش. سير تبعو. نمشي نتبعو انا بقى انا شوف. هاك الا قبضتو عطية بالعصا النيس. انا راه ما نعسي نلقى 400 دورسي. عطيها له، راه عند الخلافة ضربو بالعصا. ها هو مشى منا. ها؟ منا. منا. اييه. اخ. هكذا انت لا هو. اخ. سير تبعو. هاد الخلافة شحال فيه تاع حراميات وشحال فيه الدخل. جايب l'ampoule وعالة وعلم كيقلب، كيقول لي قالك طاحت له 400 الصرفاق. ودوك تلقى شي حاجة، لقيت شي حاجة هاني معاك.